اول شيء بدي اقول لك انه الف مبروك على الغنية الجديدة. ميرسي، كثير حلوة. انت الحلوة. وكيف الاصداء لهلا؟ اوه يعني ال feedback على ال social media كثير قوي. ليه اخترت هاي الكلمات؟ يعني هيك فيها زعل وفيها شوفي انا بلا اصل وبلا وفا، شكلك اكل شي ضربه في حياتك. لا لا مش هيك، انا كثير بغني مواضيع اذا بدك واقعية واقعية وقريبه للناس. فكرمال هيك اخترت هيدي الاغنية. بكفي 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 خلص. شوفي هلا هون لمين عم تغني بلا اصل وبلا وفا؟ بيناتنا في كثير ناس بلا اصل، في كثير ناس بتنكر الجميل، في كثير ناس كل شيء بتعمليه منيح معها بيطلع على الفاضي. شي مرة هيك حدا مرق؟ اوه كتار كتار. الذرة كثير بحب الذرة. هلا انت عم تعمل تونه بس انه انت بتحبها ولا سالتني اذا انا بحبها لا. ولا لا؟ ما اخذت رايي. انا بحبها، انت حبيتيها او ما حبيتيها مشكلتي. انت عليكي تاكلي، انا مش عم شو هالعزيمه يعني؟ شوفي ما اطيبها بالاخر، شوفي ما اطيبها. شوفي شوفي انا كل شيء seafood بحبه على فكرة. بحب ال sea، كل شيء اكل اساسا، كل شيء اكل، يعني ما في اكله بالعالم ما بتنزل معي. كل شيء باكل. بدك تاكلي اصابعك ولا؟ لنشوف. ليك انا كثير صريحه، اذا مش طيبة بقول ما طيبة، ما بكذب، عادي بعطي رايي بكل صراحة، ما تزعل. بزيادة هالقد، كرمال هلا اتركهم ارجع اكلهم بعد شوي. بدك تاكليهم كلهم مع انك انت هول هلا. شو بيبقى عنا؟ حطينا باستا، حطينا حطينا التونه، حطينا الزيتون، الذرة، الخس، البندوره. انت شو ليك كل حدا بحط لها صوص. ما في. انا بالنسبة لي كل شيء زاد معنا نقص، يعني بحب يعني كثير يكون كل شيء simple. Okay. بس مايونيز بتحط لها؟ Mayo. Okay. وبحط كمان black عصير الحامض. Okay. بهار كمان ابيض بتحط لها؟ بهار ابيض، برافو. Okay. تعلمي يلا تعلمي. سهلة هي، شو بدها؟ انا كنت عملتها، منه شيء صعب. يا دنيا ما في عدل، الحبيت وحب قتل، غادر فيه وبكى عيني وطالع بلا أصل. يا دنيا ما في عدل، الحبيت وحب قاتل، غدر فيه وبكى عيني وطالع بلا أصل. لمين بتهديها الغنية؟ لمين بعتها؟ كل حدا في حدا بعت له هيدي الغنية لما نزلتها؟ لا. انه هيك سمعوا يا او لطشه يعني اذا بدك كل صبية حكيت معها من قبل بعثت لي اياها، رجعت قالت لي فعلا.